الدنيا والأيام، انت الحاضر انت باكر، انت العبد من الأحلام. هنا الصغنن اللي مطلع عيني ده والله العظيم خلى وشي بقى يعني قد وشها متهيألي. وشي عمال يخس وانا عمال اخس، وهي ما بتنامش بجد. انا مش عارفه ليه. فربنا يقدرني على فعل الخير واقدر اربيها، عشان يعني انا حاسه مش عارفه هقدر اكمل، يعني مش عارفه اعمل ايه. مش المفروض انت تستلم شفت وانا شفت؟ والله لسه مسلم الشيفت بتاعك. هنا الصغنن اللي مطلع عيني ده والله العظيم خلى وشي بقى يعني قد وشها متهيألي. وشي عمال يخس وانا عمال اخس، وهي ما بتنامش بجد. انا مش عارفه ليه. فربنا يقدرني على فعل الخير واقدر اربيها، عشان يعني انا حاسه مش عارفه هقدر اكمل، يعني مش عارفه اعمل ايه. مش المفروض انت تستلم شفت وانا شفت؟ والله لسه مسلم الشيفت بتاعك.